ساعات كباية زلا أنا بونة لكم الله إجزابي يصورني أبقى يتراي تصلحني كاميرا الله أيبل مدفع أيبل أنا كان زي سراي كوينة أكلوك زي كوينة حماسين كوينة زي كونكو إزت جورو زلا شهاستو بحق زي كون زاسب زيا كم نرويج زمو يلا كباية حد ساعات يا زلا إجزابي هرسي يصورنا أبقى ميتراي تصلحني زبلكم دلكو حق أيسرحني من زياتري والهم she is not normal زحلف حنت حفتنا بقى في سنترال ستيشن حمدان لعبيرها طريق شقلاء شوفوا يا بلاتا حجنا عنا يلهني أمدا بوليس كده نجارات حق زيها كسيسة تاجل مالتيو والحنتي نيجي بقى عن عريت هاي في أي ترف قريت ترف يا بتميديا تتكندي صريفة أنا عن حق زميل لهني كنت ما شاشة ضو خدك أنا أنت ما تسني أنا جزاري هيري صورا ترايز بدلهو زي أسب زي لك عخد ركبة اللو خدفنا اللو بقى كم سؤال كابل حقيقي كده زي كونه كم نرويج سمو يلن بجزابير دحن نزخونه دحن زتقبروا لهم تبغي زي عجن بحجم ودحن يفتن أبقى أفدق أبقصنا هجنا يتبغون فن هذا سبزيها زاسي thank you أنا thank you so much يا أنيلي أنا زخونه عينة تريتو كهب عيدلينه كم هجاوي متن بتهجن سرعتنا نوروي أنا مس رويال نوروي إمبسي عبز عدي زلو توكيسه نتبع أونلاين أبوينتمنت جري أنت زكال مسنا أمباسادرنا نوروي عبز عدي زلو مسو تراخيبه تزكات مزلو خناتات أبصلال بانديرا نوروي عندها أمتت كاو تصدو ملقتي نهبرة السبنا عب حدقا كودو يتصبع نغو سلازي تشوبو ايكونن هقاوي سقومتي هقاوي كستات كمسرت على عم نوروي زركب بيت فتات نول بمولهم بزبتيشن جيري بإيميل جيري سريدي لهم اللهو دبرا ميل سيدت بزلهو عقداسيون انت خوينو نكتما نوروي نكتما أوسلو ناو فلاي جيري او أوسلو تي كل زدبا هبقى سرعات تفتيلة تزقبا ملقتي عم محلالي فيها من اللسي I'm not going to leave her alone. نيلسا تشروم نهيلن ميرون ستيفانوس كيترفة إيميلات كسددي enough ما هيجي بيت خريستيان كوم غير عواريدا زي واقشش زقابرو زيوم لوطي زيوم نغرو سدوم يوم قلم ليلة نتوم أو أب قدام زلو سبات أب قدام إرترا زلو سبات أريفاتهم هراي أخشش تتوايوم واقزيو معرنا خريستوس قلم لتواهيلو مهرت تغيرو لا سوري لا سوري تغاجي قلم لكم زدو قليلا اوكي مهرت نهنا دك انتو سوسايد زغبره ودي اب امريكا تاني قزمو تودي اميديا كده نقاليل كخمس تخون تاني كشتل كموت قلم ليلاتو بقى تودي خيدو خشت ابيلو نفس قتلوا معنا هندي أميديا بودين مغبار هيوت ودسب كم دسب معناته ناي كل سب اي كيو ناي كل سب هو حبتهم هو ناي كل سب اي كيو ما عرى يكونن ህዝብና ዘህሊ ሓፍቱ በዚ ትስደድ ወደ ሓው ኣብ ሊብያ ይተሃዝ ሓው ምናስ ሓው ኣብ ገበሩ ታብታብ ገበሩ ጽናስ ከነግረካ መራዊ ሓወይ ኣብዚያ ናይ ፔቲሽን ሜንሽን ገይራ ኣለኹ ተጻረፈቶ ነደቅ ኣኮሎግዛይ ሽሞም ደቃ also region of ኣኮሎግዛይ and then region of ሰራዬ and then she's ኩሉ ሜንሽን ገይራ ኣለኹ أنا عليت أو أنت زخون نزيوم كانت هبرتسب هاي وسكوناو نقولهم هبرتسب على زي تيمة عبت بيتشن بغيرك عم بوا secondly نحس ندك سرايس لزرفت هايكونن تبيتشن تدالي زلوا نقولهم ندك أكلوا جزاي زبالتهم زربا تتعيزوا أبزع نتختلتي أمنت أرثوذكسن مسلمنان لزرفتهم نسراين نهاماسين كادن قاششت كلها هي أبزع يتعلو نخلا نهران نبيلدلنا نزيوم بمولهم بعليتن باوراجان بجوجلين عند حسبو نز منجس عمونغو هم فش زيتولنا هبرتسب بتزنو برولو هاجر هجن سرعتن نخشوا منا ميكي بزعبا ميكي اختزار بنت دليخا أبجزو مسكفة لايف مسكفة نميكي كدكا خمزة الكا تزارو نايجن لادا يتقبرني لادا مالت فينتو كنز مساجري بناتي بلاتفورم نميكي ملختي ايتا محلالف زغونه يكون سب بزابا ميكي ابغزاي كزارف فادنيا يكونكون دلدل يا انداميك دلدل بدلدي تشاغرو انداميكي خيدكم تزارو نايميكي غداي እንዳ ሞኒካ ውክ ሞኒኪኒ ሙና ሞኒ ትብሉ ምሽ ነርኩም እንታ ሆንኩ አና አይደ ፍርካን ያብገዛ መጫስ ብዛባ ሚኪ go talk to Mickey. I don't care about Mickey. أنا كسايكون messenger icon كوناي Mickey. هراي نميكي اختزاره وانت دلي أكيد
كيد أقول لك ميكي سبايو عفنا عفكيت كاغوتومو نسوم لسلك أنا ود جانا حنسا خونا ناتوري جايو هو خنت هونكا نو خنا عطينا كهلفكا على خاريغا بعل ريغا ولا أوصرخ نبكم ولا أنتي واحد إذا بتشين عيترسوا تغص بيلا تغير الله على غدو عميت على زعركي اوكي تزارب هو نانا ابزارستي ساكن يجن دحرنا خين ورحنتي ابزاني حد سماتات فقادي ولا يا تزارب نسو اوريدي اوكي حد سماتات انا بعبيو بطبقات خصيصو قريب اندي دلب تحتحقي ناتي ادرس بزي حدا نجر بزي مساي بزخون يكون ቆልዓን ሰበይቲ ዝቕመጥዎ ኣድረሰይ ኣብ ላይፍ ኬኑ ኩሉ ባንከይ ኣድረሰይ ገለ ማሕላሊፎ ብጠበቃ ቀሪብ እዩ ማለት ሆምለስ እዩ ገዛ ስለተሳኢንዎ ዘሎ ኣድረስ እምበር ቀሪብ እዩ ተታሓጂ ቀሪብ ኣሎ ኣነ ጠበቃ ገይረ ኣለኹ ኣብ ሆላንድ እየ ዝነበር ኣብ ደንቡሽ ማለት እዩ بعبي كل جزء جزء إذا خفت سبيه مالتي أبنات كاري يا بقى تأذي كسي باكبر فالو كبر النمو تي أب روتردام أب حد عبز خزارة وايد اللي لايف كوينو بس نو ناي جزء ده يكون أب روتردام حد مسارته إذن برسب عراقي بني مساعدة أبقى أب روتردام مالتي أبقى تيجي فولي تي كل نجار بوش تخت أهفل كاي با هاي ولني هيجي مش ورد كا هاي ولني مو بوش تخت أهفل كاي هذا information علني تي أب روتردام زلوا هولاند فلتايا وأمستردام متعني رقم هجي اوكي انا مس يونايتد نيشن كسر كلهم عاد هولاند وين مسايد سرو نيرو اجي هولاند اب روتردام كبابي زنبر هذا سب رخيبه نسو سديدلو قال كونكشن غير لهم منالبات نات كاون كمعابي ريكومنديشن كنهزينا بليز هاي فيديو قال سلازلو فيديو قال نتناتي ادرس بانكي قال مل فيديو كفيتو اب لايف كاين سلازم محللفو كل فيديوهات نابوليس تو هاي بيو طبعا ما توسخ غير مخنياتو اوكي سبزي حوي كون خلي جن ቆልዓ ሰበይቲ ዝቕመጥዎ ብዘይ ሓደ ነገር በጋጣም ኣብ ገዛ ይመጽ ይባዓሉ ናይ ዳባት ማለት እዩ ይማጎት የኩሉ ግዜ ናይ ዳባት ኣበይ ከይዱ ትገንዘብ ይብል ያነ ሕጂ መጽ 200 ኣው ለካ ቪድዮ ናተይ ስምዓ ትዝበለኒ 200 ዩሮ ክበካ ኣፍካ ተዓጽዶ ናይ ዳባት ምክንያቱ ፈልጦ ይትናተይ ሓይሊ ማለት እዩ ኣፍካ ተዓጽዶ ኢልኒ ኣነ ሓይሊ 200 ሕጂ ፍሎሪዳ መጽያ ማለት እዩ ፍሎሪዳ ዝሓብትና ማስሜዳ ጥቅም ናይ ኣብ ሮተርዳም ኩላ ዕኒዋ እዩ ኩላ ዘላይ ሮተርዳም ብገንዘብ ሰሪቆም የድለካ ዘለዎ እዚ ሲሪየስ ዘርብ ደሎ ንኩላቶም ይዕኒዎም ንኩሎም ጓሌ ሓይማትን ወዲ ሓይም እናበለ ገንዘቡ አለቁሕን ሃብኑ እናበለ ንኩላ ብለካ ለኩ 5000 4000 3000 ባይዘው ወይ ገዛ ዝባህል ይብሉን እዚን ነገር ኣነ ኮንኩን ተዛርቢ ፍሎሪዳ ምሕማቅ ምሳና ናተይ ኣምጽኡ ኣድረሰይን ገለመለይን ጠቂዕዎ ማለት እዩ ኣነ ድማ ጠባቃ ገይረ እና ፖሊስ ቅድማ ረኪበየ ኩሉ ነገራት ሕጂ ድማ ጠባቃ ገይረ ማለት እዩ Yes, sorry one. By the way, ገንዘብ ክፈሉ ዝብል ከይትኸፍሉ ኣብዚያ ፔቲሽን ከሬኩም ይጽና መሐሳ ኣብዚያ ቪዲዮ ክይራ ካንሳ ጽና ሪፍሬሽ ክንገብራ 58 ሰባት ፈሪሞም አለው ሕጂ ኣነ ነዚያ ሳይን አውት ክገብራ ከመይ ከም ዝፈረም ኣብታ ፔቲሽን ምስከድኩም እዚያ ታ ፔቲሽን ኣብዚያ ሽምኩም ትጽሕፉን ኣብነት ናቴሽም ኣብዚያ ጽሒፍ የለኹም ኢሜይል ይኻ ተጻሒፉሎ ሾው ሳይን ሲግኔቸር ዝብላሎ ኣብዚያ ትፍርሙ ማለት እዩ ሾው ኣብ ታሕቲ ኣብዚ ምስከድኩም ስቴጅ 1 ኣብ ታሕቲላ ብትነናትኩም ኣብዚያ ገንዘብ ገለመለ ሕጂ ኖ ኣውል ሼርት ኣብዚያ 8 ቅርሺ ክፈሉ ዝብላሎ ኣይትኽፈሉ ኣብዚያ ኣብታ ቢጫ ክሊክ ኣይትግበሩ ኣብዚያ ታሕቲ ዘላ ኖ ኣውል ሼርት ትብሉ ማለት እዩ ዳሃራይ እንታይ ትገብሩ ኮፒ ትብሉዋታ ሊንክ ኣብዚያ ኮፒ ደ ሊንክ ሾው ኮፒ ምስ ገበርኩም ኣብ ታሕቲ ኸይድኩም ኮንቲኒው ትገብሩዋ ከምዚያ ማለት እዩ በቃ ተፈሪማ ሄጅ ተፈሪማላ ተረዲኩም ዶ ከማይሁን ትፈስ ስለዚ 58 ሰባት ፈሪሞም አለው ማለት እዩ ስለዚ ብነጻዩ ገንዘብ አይክፈልን እዩ ከይትኸፍሉ ዝኾነ ይኹን ገንዘብ ከይትኸፍሉ ብነጻ እዩ ሓራይ ኣብዚናት እታ ሊንክ ኻ ኣብዚ ትረኽዋ ይኹን
امناتي بروفايل فيو مسغبركم ابزي اخيدكم ابزي علاتكم كليك مسغبركم ما تا كلها بروفايل تمصيا اي كفلني بنصايو حدرا خيتخفلو قصل هاويناتي بقى زي اخبل دلي برو مش تعبتنات كاسل زرا خويا جاست كومختو thank you so much هاي تليفونك سدلكاي واتساب نمبر 97 اب روتردام زلوسب كله حبريتا قال ملهي ونيو غزا قصرو غلهي ونيو انت ليها شيرك غبرلكاي however زي ساعه ترخيبا مهنيات ادرس زومتلا مسب اندي دول ادرس ساعه ساينا دلا غزا يبلون زوملوس ادرس انت ساينا دلا او السوترايد يكون سوشيال بينيفيت كوست كله تيبوست ابي قمتو كله بيصينا لنا anyway go ahead da banku deposit gero mullu nerom gele ገንዘብ ከበልክ መጽ ኮሎخنا حتى يناገለ በለም ደውሉ ደለው አጂ ኢንፎርሜሽን ሼር አይገብርነ anyway guys ታፕ ግበሩ ሞ 50 ሺህ ኮንተንት ሰብስክራይብ ፈሪሙ ለው ማልት በጣም ይዝገርም ካለት ተዝባውን ያ ያገነለይ ባይ ዘ ወይ ሽምካ መርሃው ዲዶላ ሐቀይ ሶሩ No, Jonas, okay, bro, thank you, brother. Thank you, Hawenati. Thank you, Anele. Okay, sure. All right, ciao, bye. Samawi, go ahead. Oh, hello. Okay. Hello, you. Just salam kiblak kayle. Oh, that's good. Yeah. Hi, Abdi Khan. هو اوكي شالوم سوري حيلا حتى توقع حتى كاي كم كان يا سلام دي كبرنا عمله كون سلام ابزي 430 كلتن سبات አለው አነ እንደ ሞኒካ ገዛቴ $500 ናባኻ ከሰድደሞ እዚ ገንዘብ እዚ ነህዝብ ዳባት حبلي إلى كان يريد تذكره شو أنت إلى كان يسخن نو يتصدق يوم سي يخصني قال بلس لزلو زي أبز زلو ميديا ستيبلز كابزخون حاسات أنا إلى كان ده برجز كيف تدلك كيف تدل إلى كان يتجنزب وأنا من تاي توم سايز عطوا جنزبون يفلت يوم يبيمي عب كم زعينة حشوي أنا خاطر سلزيد اللي أنا مقدمون عب كم زعينة حشوية حتى عب جنزب حازم مسبط تبهلا إنه أيدل إنه تم عب هبوا ونحن أنا جنزب حرفاني بالنا إذا كان علماءنا حزبنا خما يدقفن بر كم جنزب كاب جنزب سبهي بكون الريسبونسبيلتي بمتنون كبيرين ስለዚህ حنسب الريسبونسبيلتي إنه تم عباس للصحابة بفقرنا لما بعلنا ذهبنا يوم كسب زخنا أنا إذا نقدر الدحري لما قال زيد اللي نجارك سمع مسللي نتتكلم مهرام نعاي كم كصرفوا تقام يبلون كصار حجود أطوع يبلون بعل وجه وجه مرة زبحال دعنا البوليتيك يا كالها thank you so much أبزل لكم 407 أنا دامونيكا جزعتي هي واي سامراوي أبت جزع سلزنبرة تي ناي حزب دا واشجر يرد عنيو سلزي أنا زك علني حموش ميتي ناي كان أنت هوينه مجمع عصوم كلهم أب إرك جبرو سلام جبرو مخنياتو متدمت نبرة ختي زغون دامبر ببعث زمت برة ختي بلون سلزي خيت سدا إلكاني حراي مو مسترد دانا خمس دوان قبر petition كدالو نه أبت petition focus نقبر تبايلو نوا غير نوال تمالي جن مونيكا أبز جزاك علاتيوس جنزة وهابن قال مليلا كسيساتني كالا خد خساساتني دايلا بشم مزيوم دعوات go fund me كفيتو إلا أنا بشم مزيوم دعوات go fund me أي كفتكون تردهمني أنا أي كفتكون ጎፋንድሚ ክትከፍት ከለኻ ባንክ አካውንትኻ ካበይ ዓዲ ከም ዝኸፈትካ ቁጽር ቴሌፎንካ አድራሻኻ ታሴራውን ያሃተካዩ ስካን ጌርካ ተህቦ ገለኻ ብሆም ያነ ማንንም አብዚ አድቨርታይዝ ገረ ይፈልጥ ናይ ጎፋንድሚ ናይ ዳባት አብ ዝኾነ ዌብሳይት ፖስት አይገበርኩን ቱ ክላሪፋይ ለማንም ሰብ አና አይከፍት ስለዚህ እስታ ዝበለቶስ እዚያ ዝበለቶ ከስማዕኩም ደቀረ حيل عبسي عوس لازنبرة كنرينا تنو تا نايدابات كم تاي
مرة هم كسي كسيسات اللي قلنا that's not acceptable at all. Okay. شجر كوين عرفينا. عندما تجنزب بالإله. جنزب بالإله. وين عستخ جرين بتنحد أنا ما ندي حنك الصفلات أو أي بوليو. أنا ما ندي حدا جرين سرقي. أنا ما ندي حسك حتى تحسخ جرين سرق صح. بشمت عبدابات دول السبعي اتني حصت قفان دم دخفت جرين كوين صنيع فلت بدك كره اي فلك نيلو حبشه قريلو صحيفو جرين كوين صنيع اتني حصت لما ندي غلط كسس دا صغت حسق معك ورصخه سرقي انت عايز بستخ anyway صح بس سفلان alright anyway تيزي كون رسني سلازي اتي عبدابات زلو سبعي زبلتو حابتا عبيو حابتا عبك عبزلو مساحاتكم عبز زلو هيا واي سامراوي زبهال نسيو تحموشة $100 كا اكيتو سدو إلوني أنا قالاتي نيري تقال بسوايتو بانك خيري خسدد مسوالكو دوي ليلو مسدوالكو يوناس كي تسدا هاي تسدا تاقنزم مغناتهم ብዙ ሽግር ይመጭ ይዘሎ በዚያ ሐንሳት ጽና ይሉኒ ሳግን ጽርፊ ሂዛቶ ቦፋንድ ሜ አይከፈትኩን ብሽምካ ምሳኻ ተመሻጢሩ ያትብልላ አነ እዚያ ግብረ መልስختባ እድልክ በቃ ይህያው ሳምራዊ ተዛረብ ዮናስ ወደይ አራይ ማማ ሐሳ ብድሕሪዩ ክዛረበካ ብዛዕባ ዛጓል باش حراي كمعدلك يزودي حراي عزو زلكم سبات ريبورت غورو مو شو ملخت خسدلاينا غواهد هاونا تزارب يوني حاوي باي ذا واي سخاون من الباش صاف حسكا خيتخون تي بشم سدتنيا خفيتو زبلتو بشم يكونن بشم تيسخا ابتي نات بيتيشن بوست زغبر كايسبون يكونن حدا سبغن زخونه سئل غيرو اب ايثيوبيا زلو اب دابات زلو ري تزارب نيرا زحلفوان مونيكا امصيا بشم زي سئل غيرون غلا غيرون تخفيدو اتحبشارو غلا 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 زبل سبي حجين بزعويات تزارب زلا بزعبو حجي بزعباتي خالق سبسي يوناس كفيتو الله تبلك الله مالتي اتحبشا نسخا دخاي كون كان بمنتاي اندا ارغاغيصاتو يفلطني حجي بشمنا ግን እታ بزعباتا بشمنا ኖ አብዝ ትብሎ ዘላስ አብዳባት ምስ ዳባ አሁን ሰማ ባህን ባዲሽ ደለለኻ ትብሎ ደላ ንስማዮ አብዳባት ዘሎ አይኮን እዛ ሐለፈ በርበና ሐሳ ወይላ ተዛረብ ነራ ግሪን ብትንሕዳ አነ በነደ ጽናት حصت قفان دمخم دخفت فلتكم ده بشمت عبدابات دول السبعي اتني حصت قفان دم دخفتهم بشمتي عبدابات زلو سبعي عبدابات زلو سبعي تزلا بشمت عبدابات زلو سبعي هو حاجه حدا زحلف اوان حدا خفيتو ناي مونيكا سئلنا تان سئل غيرو اب بوست غيرو قفان دم خفيتو السبعيتي زحلف امصياتو نيرا دحريو مونيكا از سبزي نزا غول فند من كم زو صعده سلازي يفلط نابز ገንዘብ ከይተأتو انا تحتات يكونكون من كم زاتو بجخاتكم نغرو نتبل نيرا اتسبعيتي انا تفلطو اي مثلا صبراوي عاتك ابي خزلها صبراوي حوي انا ابي خزلها فعلا አይኮንኩን አብ ኢትዮጵያ ዘለው ምስተሰደተኛ ቴሌፎን ካስከስለና ሳምራው ዝሆነ ነገር ደሊና ካኔርና ዋላ አብቲ ገንዘብሲ على تليفونك سدلك يا سمراء حوي انا بحكي بزح ነገር ካሰርሕ ዘለኻ ኣብ ሶሻል ሚዲያ بزح ነገር ከተበርክ ዘለኻ እስከ ቴሌፎን ካስለለለ ውሽጥ ክስድብለልካ ያነ يا حيجي هياو سامراوي حانسا ابزي كلاريفاي كغبرا زدل ነገር كلهم ابزي 400 اسران سلستن سبات نسخاتكم ناتي ويتنس يهم
أبزع عمنو هي زي عبت عب أنا بعلى هاي الكارنيقات عجنزب كي تصدر لي مغنياتهم أنت كم زقات أمكات خونتات نيجير كاني أنا تعجنزب كسدر حموش ميت عمي كونترويت كجبري لي نسخن قدوفو مغنياتهم زهول هشوين قالن بتشيلو كلير زي كون أنا جرس لزلو هنسات أنا الكاني باعي هذا وابيله أنت أي مسلك بتوانتي أنا أمن عندي زحزن ولا تأب دابات حجي بس إنك تجنزب زعته كندي حشوية مسئله تتفرحان أيوة أي طرفان أنا قلت يفرق سياقلي ليه كابتو قدايتي نمنتاي بجنزب نجار حتى تعيد لني مجمرة تجنزب كل التسبات بيم ثلاثة سبات مسأته كمزي أنا جنزب هرفان كمزل لنا أزون مونيكا حبتنا يا دحان مس قبر حياة سامراوي يبل يتأمت لا تنزعتها جنزب كاب كل تميتي أي بلتاني كل تميتي بس حيكونان دحري مسألة توسخهم بروميس آتيها يريمبر بروميس آتيها $500 كسد كايل كاني نخصته ميكي يوني أمشي كمزي بروميس آتيلو بليز تجنزبتي اندحر أتي وخ رأيتي وخوينو كبا مخانق فلت علني فورورد خبروا لهم ياب كم زعين تنعته كعطوا يدني إنه زيت هو جنا بجخ ستوبيت أيرلني إلى كاد حريو ستوب لا أي كون يقدروا بسالن أي تون مسبل كون خصتون يوناس بروميس آتيو خم يجير يزيت هو يلو ميكي كي تعرف بتوانا تحرقه نو نعي بقيو مخانا يتولني تقوي يريمبر تقوي مستناي أمريكا زل وكيلنا عرفي بك أنا مو دويلة كامش دي بانك أكاونت خمسة مشي لي كامش نو يوناس نو الكاني كيت سدوت جنزب كم سنة شجرانقاتي نو الكاني ورق أنت أي دويلة الكا أكاونت سديد الكانيرة دحريو كم زي تاسع مستقبلت أنا تي أبا أمريكا زلوا بجها خيت سدو تدلخا دليت كان حركونا بيت من قد خاجير كا سددون أبعتاتهم إلكا تزيد كنا جن كيس سدوا إلكا سخاد ما تاجر كا بتوانتي نو دحرك سدوا خينا نبغى خايك سدوا نعخا إذا أمن دحريو دما نبزو خنك سدد عيد اللي نيل كاني أوكي الصوبيت شو عدل كوينو لا عيد سدد اللي دحرار لا يخلونه مزخاتكم تردادو ودو نجاراتكم دحرك سدوا خنكم نما بحبرات كنا قالوا أنا تزبي تزيقون نباي حلفنا أيتم صلي بجا خيله لمينكا سخاد ما تطوع بالكا مالتي من عرفت تستفترة نجارات الديسكارج غير كا خوري خالي جن أنا كيت سد أنا مش نبانك خيده الكاس مش دول كوها يعني هاوي كيت سد مش تدواويلنا نيم بس تطوراتي دل نيره زي بزمان هيدا هذا نجار دم أنت هيدا أبغى تذكر نحركون كا نهزب ناسي عابي نجارات جنزب يكون زليو فتحي زليو سلسلة حزيتك علس تخيل كا أبت تجبر زلك حاجز حلف أوان زجبر كي عينة نجارات كوم غير كازيتك علس نامباسادر هايلة مونكوريوس يونايتد نيشن أمباسادر زنبرة كم تعزب تمي خايدو هو سامع كم تعزب لكم خدمان أمباسادرون كير كاب زعباتنا إدابات حزبي نمجمع راجزي I really appreciate you بس قد دايزي ثلاثان دابات على مواج معسكر سدتنيا تاتسي انتهي مخانو زي فلتو حبرة سب ياو تناتنا بوست مسقبرنا تفليتون ديو سخاون أبكم قدايزي أب إذني بزح سلسة الشحري قال ملا سبعة مزرابك أنا تحقيسة بحق دما نتهزبنا بونا تقولكم الله حاجة زي يكون زليو بس حجوان يحرر يشوي قتل زلو تخيلك أبتحاد وتا شخيلنا فتح زرات بلو من قدم بر زي أب فيسبوك زخاون زلو حشوي أمانة يزلك تمالت سي انتي يبلو نيرو حجي دما انتي يخون الله اذن نحرحر كلام السلام مستخاله متن ستطو تهزبل صبو نير نمنتاي تغارو حواتنا كاب تغارو حواتنا سقور كن مهار لنا حجي توم تغارو حواتنا نحال علامه ان حزبو نحجزو سي كم زغير كاكله غلملغلك هيبلو نهلكو وحل قليل يكون لا 80 شو حتى مليون غنزريو انت يجيرو اكيدو لدتميت حزبهم زعنقلو زلو بقداي حزب خا تفلالا يغبا كاني كلا خمس غيرو تميلكا بوليتيكا هالكي ويم دمان تيك توك هالكي غلمله تباهي بوزي يوري بعد ود وجه تبلكايو نعناون كصلمونا رايت مالت مالكو ابتناي مونيكا غزاعتي ود وجه دي مرادي يصلمنا نيرو ريمبر عرس كيدن ابغري
الله سمراوي انت الله مسيلك سمراوي يوناس ودي حد تاريخ زي جيجا برين كاغا غوداني كودا جيجا ملختي محلالف الله جايز حدا تግራይ ኣብ ኢትዮጵያ እዮም ዘለዉ ገንዘቦም ብሕጋዊ መንገዲ ዝኸይድ ናብ ሕጋዊ ቦታ እዩ ዝኸይድ ኢና እዚ ሕጋውያን ሰባት ኢና ኤግዛምፕል ገና ፕሊዝ ኣነ ክላሪፋይ ኣነ ካብ ሄጀነኔው ክላሪፋይ ክገብሮ ነገር እንታይ እዩ ኣነ ዮናስ ገንዘብ ሃብቲ ዓብደው ኣብሎ ስለ ዝበለኒ ብዓ ምክንያት ናተይ ገንዘብ ናይ ውልቀይ ሰብ ሓግዘኒ ከይበልኩስ ናይ ውልቀይሲ እጃመይ ከበርክት ምስ ተባህለ እዚ ኩነታት ምስ መፀ ብፅዋይ ከምዚ ሎሚ ምሸት ከምዚያ ቃላቴ ብዓይ ኣብ ካናዳ ሰዓት 10 ዓደ ኣሎ ለይቲ ዘሎ ሰዓት 10 ዓደ ብፅዋይቱ ንጎ ኢና የእሊልና ተደዋዊልና ምስ ሃብታብ ሞ ባንክ አካውንት ስደደሊ አይነቲ ባንክ ተወልካ ገለመለ ኢልና ተዘራሪምና ሾ ንባንክ ዳህራይ ደዊለሉ ንኤምባሲ እንዳኸይድኩ ኩሉ ወራዓቲ የእድል ነይረ ብዛባ ናይ ዳባት ፔቲሽን አዳሌሲ ኣብ ዝነብረሉ ከተማ ኦታዋ ንእንግሊዝ ኤምባሲ ንኖርዌይ ኤምባሲ ንአሜሪካን ኤምባሲ ንኩሎም ብፖስታ ዓሽገ ናው የብፀሎም ነይረ ናብ ኤምባሲታት ማለት እዩ ሾው ኣብታብ ይደውል ምስ ደወለሊ ኣብታብ ትገንዘብ ኮ ከእቶልካ ኢሎም ማልት ምሸት ከምዚ ዝገብር ኣለኹ ምስ በልኮ ኖ ከይትሰዶ ከምዚ ዓይነት ሽግር ተገጢሙሎ ከምዚያ እንተ ዝከኣል ከማን እዚያ እትቀንድ ገንዘብ ደይኮነ ዘደል ድምፂ ህዝብኻ ኹን መቃለኹን ንዩናይትድ ኔሽንስ ንኤምባሲታት ካብ ኩሉ ካብቲ ቦታ ለይሎ ኢሉ ሓራይልና ትባሊ ሞኒካ ናይ ሓምል ዓልን ተዓትን ኣብቲ ገዛ ዝዓቱ ዘለው ሰባት ድማ ንሃብቲ ዓብን ንዓይን ከም ተሓጋጋዚ ኣምሲሎም ንሱ ተመሻጢረ ገንዘብ ዝበላ ኣምሲሎም ንዑ ንሃብቲ ዓብ ምፅራፎም ንሱ ፅቡቅ ኣይነበረን ሰብ እዚ ኣብ ኢትዮጵያ ዝነብር ንስደተኛታት እንዳሓገዘ ከምኡ ክትገብርዎ ፅቡቅ ኣይነበረን ጌጋ እዩ ንሱ that's what I can say right now ግን ኣነ ፕሊዝ እንተዝከዓለኩም ነዚ ሰብ እዚ ብቴሌፎን ዲዩ ገለገለ እንዳደወልኩም ኢንፎርሜሽን ሃቲትኩም ክላሪፋይ ገሮ እሳይ ክብል ኣጋጣሚ ኔትወርክ ኣውሪዶ ኣሎ ክምለሲ ማማ ተዛረብ ይስካብሻው ሓራይ ዮናስ ወደይ ሕድርኻ ክብለካ ዝደሊ ንጹህ ሰቢኻ እዚ ናይ ዛጓል ሞኒካት ዝፀረፈቶ ፀርፊ ኣብ ነፍስኻ ይተእትዎ ብሕጊ ክትመፅእ ኣለካ ብሕጊ ስለምታይ ከምኡ እንዳገበረት ሞራል ናይ ወዲ ሰብ ከተውድቕ ነውሪ እዩ ዝገሄር ኣይፈትዎን እዩ ዝወደይ ንስኻ በትቕንዕና ትገብሮ ዘለኻ ቀፅል ዝወደይ ንሳ ዝበለቶ ብርእስኻ ይተእትዎ ንሳ ትገብሮ ዘላ ንወዲ ሰብ ከምዚ ኸማኻ ሞራልካ ክትስበርሞ እቲ ትገብርዎ ዘለኹም ስራሕ ፃዕሪ ንኸይትገብሩ እዩ ስለዚ ብሕጊ ትፈልጥ ኢኻ ዩናይትድ ኔሽንስ ትሰርሕ ነርካ ኢኻ ስለዚ ብሕጊ ግበሮ እዚኢታት ኣብ ኖርዌይ ዳገለ ትቕመጥ ሕግታት ኣሎ ተዓዳ ስለዚ በቲ ሕጊ ከምዚ ክትብል ኣይግበርኒ ስለምንታይ ስጋዕ ወረቐት እውን ሕድጉ ኣለዎ እዮም ኣብ ኖርዌይ ስለዚ ዝፀርፍ እዚ ነውሪ እዩ ሕማቕ ፅያፍ እዩ ስለዚ ሕድርኻ ዝወደይ ከይትሓዝን እዚኣ ክብለ ብሩኽ Thank you mama I really appreciate it's a petition ab nati bio latukum awatihum nati profile view musgawerkuma ta petition awla sga hiji sankiltan sabat yom ferrimam zello ስለዚህ ኣብዚ ዘለኹም 400 ይስራንክልተን ሰባት ፕሊዝ ነት ፔቲሽን ፈርሞ ቤት ዘላቶ ሃገር ህጊ ክትህተት ኣለዋ ንደቅ ሰራይ ንደቅ አኮሎግዛይን ንተኸተልተ እምነት ክርስትና ኦርቶዶክስን ንአስላምን እንዳጸረፈት ኣብ ህብረተሰብና ዲቪዥን ያትፈጥር ንህያው ሳምራዊ አብዳባት ዘህግዝ ደሎ ሰብ ነው ክትደልዮ ሰብ ምሱ ቴሌፎኑ ዋትስአፕ ገለመላ ኣብ ኮሜንት ሴክሽን ነገድፈልኩም አሎ ፕሊዝ ኣብ ፌስቡክን ህያው ሳምራዊ ዝብል ብዝበለፀ ንሱ ከነግረኩም እዩ ተሓባብሮ ህዝቢ ዳባት ኣብ ህማቅ ኩነታት እዩ ዘሎ በዚ ጋጣሚ መቃለኹንዎ ሓግዝዎ ወይና ሓንቲ ቤተሰብ ስፖንሰር ኮይንኩም ሓግዝዎ ኣነሳ ይክብል ዝደሊ እድል ንህያው ሳምራዊ ተዛረብ ተቋሪፅኒ ይቕሬታ ሕጂሲ እንታይ ክብለኩም ደለሲ እቲ ህዝብና ልዕሊ ኩሉሲ እቲ ፍትሒ ዘልዮም በር ናይ ገንዘብ ፀገም ኣይኮነን ኣብ ማይ ዓይንኻ ኣብ ዝነበረሉ እዋናት እኮ ሰኪዩ ኣብ ውሕስ ቦታ ስለ ዝነበረ ሰሪሑ ድዩ ዓፂዱ ድዩ ጭቃ ጎርጊዱ ድዩ ነቲ መዓብ ንርእሱ ኮይኑ ካልኦት የብል ነይሩ ሕጂ በቲ እዋን እውን ንዓኻ ዝተዛረብኩኻ ፕሊስ ዮኒ
ኣብዝና ይፈትሕና ጋር ጻቂትካ ተስራሕካ ይዝሕሸና ነዚ ህዝቢ ገንዘብ ሎማ ዓንተ መጽኡ ጽባሕ ክኸይድ እዩ ዝተበልዐውን ብገለ ክወጽ እዩ ማለት ዝርሳዕ እዩ ዘይርሳዕ ታሪኽ ግና እንታይ እቲ ህዝቢ እቲ ካብኡ ዝወጸሉ ነገራት ግበር ብኻልኣይ ነገር ድማ እዚ ናይ ሶሻል ሚድያ ሓሸዊ ኣመናይ ዝጽለእካ ልብኻ እዩ ዝሰብር ኣነ ብእውነት እቲ ቲክቶክን ክዓጾ ቁርቤ ተቢለ ትማሊ እንታይ ይበሃል ነይሩ ብዛዕባ እቲ ኣብዳባት ህዝቢ ሲ ኣብዩ ጠሚዩ እናበልና ጸኒሕና ሲ ሕጂ ግን እቲ ሰዓን እንታይ እዩ ክርዳእና ይከኣለን ኣብቲ ዳባት ከድካ ጉጅለን ዓሌትን ሃይማኖትን ፈላሊኻ መሃብ እዚ ነገራት እዚ ድማ ሰላማዊ ሰልፍ ኣብቲ ካምፕ ፈጢሩ እቶም ስደተኛታት በዓላታቶም እዮም ሰለሞን ኣይኮነን እዩ እዚ ነገር እዚ ድማ ካልእ ትርጉም ተዋሂብዎ ብሓፈሽኡ ክትሪኦ ከለኻ ሲ እዞም ተጋሩ ኣሕዋትና ነቲ ሕግዙ ቁርብ ይብሃሉ ዘይቀና ኣይወለድ እንዲም ዝብሉኻ መጽሓፍ ኣቦታትና ክዛረብ ከሎሲ ዘይቀና ኣይወለድ ይብሉ መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ድማ ሰናይ ነገር ተቀናእኹም ጽቡቕ እዩ እዞም ተጋሩ ኣሕዋትና ሲ ኣብቲ ሶሻል ሚድያ ንሓደ ዕላማ ንምንታይ ህዝብኻ እንድሕዘየሉ ንስኻ ኣይክትህሉን ኢኻ ንምንታይ ንሕና ንህላውነት ሕጂ ኩላ ተቃዋምን ደጋፋን ዝዛረበሉ ዘሎ ኮነ ህላውነት ሕቶ ኣብ ናይ ህላውነትና ሕቶ ውሕስ ንምግባር እዩ ሕጂ እዚ ህዝቢ ትግራይ ሪኢኹም እንድሕር ኮንኩም ብዛዕባ እቲ ዝጠመየ ብዙሕ ኮ ናይ ፖለቲካ ሓሳብ ዘፈላለዮም ናይ ሃይማኖት ሓሳባት ኮነ ይርዩ ግን ኩሎም ብዛዕባ እቲ ዝጠመየ ህዝቦም ብሓደ ልቢ ብሓደ ሓሳብ ኣብ ሶሻል ሚድያ ሓደ ቋንቋ ተዛሪቦም ብውሕዱ ይረኣዩ ቀሊል ኣይኮነን ተኣምር እዮም ሰሪሖም ልዕሊ 87 ሚልዮን ብር ኣኪቦም ንህዝቦም ሓንጊሎም ሕልፍ ሓሊፉ እንታይ ኢሎም ተዛሪቦም ዝሐጉስ ዘረባ ብስርዓት ዝነገሩና ባይዘወይ ኣነ ሓደ ክስታይ ሰሪሕ ኣለኹ ቪድዮ ሰሪሕ ሸሊሞሞ ኸማን ኮሪኻዮ ነቲ ናይ ትግራይ ነዚ ኣቃልዩ ኣብ ሜድያ ኮይና ሓገዝ ዝገበረ ሰብ ናይ ሰላም ኣምባሳደር ገሌሎም ናይ ሂማኒቴርያን ኢሎም ሸሊሞሞ ኣምፆም ተጋሩ ተዓቂቦም ሸሊሞሞ ነትወዲ ሕጂ እንታይ ክብለካ ደለ እዚ ጉዳይ እዚ ኣምፂኡ ናብ ህዝቢ ብምግሑቶም ሶሻል ሚድያ ብሓደ ልቢ ብምዕያዮም 87 ሚልዮን ላዕሊ ኣኪቦም ድሕሪ ሕጂ ኣብ ትግራይ ጥሜታይ ክህሉን ኢሎም ናይ ህዝቦም ጉዳይ ኣጋዊሖም ንፉዓት ንሕና እውን ካብኡ ዝገደደ ልክዕ ካብ ናይ ትግራይ ኣሕዋትና ዝገደደ ፀገም ዘለና ህዝቢ ኢና ኣብ ዳባት ዘሎ ግደፎ እቲ ብማሕረርቲ መቕተልቲ መጭወቲ ጥራይ ዘይኮነስ ብዙሓት ቆልዑትን ይሞቱን ኣለው ብጥሜት ኣሎ ትማሊ ሲ ኣብ ዞባ ዓፋር ይብለኩም ኣለኹ እዚ ኣብ ዞባ ዓፋር ገለ ኤርትራውያን ሲ ብሰንኪ ጥሜት ናብ ዓፋር ከይዳ ሓንቲ ኤርትራዊት ማሕረርቲ መቕተልቲ ኣሎ ኢላ ናብ ዓፋር ከይዶም ክነብሩ ምስ ጀመሩ ድሕሪቲ ኣብቲ ዘይትፈልጥዎ ሶሳይቲ ስለዝኣተወት ብጥሜት ምስ መተት ብጥሜት ብሰንኪ ጥሜት እዛ ቆልዓ እዛ ኣደ እዚኣ እንታይ ትገብር በቃ ሂወታ ክትጠፊ ኢላ መርዚ ሰትያ መርዚ ምስ ሰተየት ድሕሪ ፈርፈር ትብል እንታወት እያ ትበሃል ኤርትራዊት እያ ድሕሪ በስ ክንደይ ግዲ ኣድሒኖማ ምስ ኣድሓንዋ አንቱም ሰባት ከምዚያ ኮይና ኣላ ኢሎም ናባይ ደው ኢሎም ለይ ድሕሪ ጥራይ ዝሕዝን ታሪኽ እዩ بخمس عندنا نجر زحلف زلوا إيرترا ما يبلن أي زارب نيو تسأجمة تسأجي ما جلا سلزيبك هجي زي أبزي عدو بخبير سكيا زحلف زلوا هزبسي نمنت أنا بحاجة لبي توب سوشيال ميديا وش حذف علينا نجرات كل يخوني قل عبت السوشيال ميديا نمنت أنا نحد الناس نحد علامات أو نبل نخالوت بونة تبلكم على خن قربيت هزب تقرأ إحنا معارينا نهزبنا جن بونة ولا كله خصي معرة كنا يعني أرينا خوينا نهزبنا كم خمسونا يجبانا كابعاتهم كل مهار يجبانا إذا كلكو إيرترا إذا تجارحاتنا كو بالميديا تخلك لسه تتكملوا كويو كاب إيرترا ديو كاب إثيوبيان كاب استفلا عليه وثلاث لأن سمعنا شو عتن مليون أكيبهم نهزبهم زي إنجليز زلوا كابعاتهم كخنا مهار كنا يجبانا إذا زي زلوا حشوية بميديا زلوا حشويتات بعد وجز زارب وديم بعد كالو زارب وديم قال عادي يبلك حاجة نخوي ده معنا أيرلين كلم حجون تفلت يخا سألت أنا إن كايلو جنزب مسحبنا نا أيرلين نايجي جنزب هرفانا يكون نزل أيرلين لما أنت جنزب يبغى دحرك على علامة ما يبغى نو أنا هيمانتير يعني تمالي خير ترفسي أبا إذا جنزب زي حفت أبي حازو كبروا خلوا أبنا مونيكا كستاي أبنا يجبر حاجة سامراوي تحس كله كله ناير لنا نحن أبها بو أمبركو تم تحكسي أبنا أتنا بهال انتهى له مثلك نزد خامة مسوعات نزد خفلة قال ملسي كم زي نتمسوعاتو سي زي مقبال
ወይም ድማ ሪስፔክት ዘይ ምግባር ኣሎ ንኣብነት ዝናይ ዳባት ናይ ማዓስከር ስረ ዓለም ዋጭሲ ማሕረልቲ ከም ዘሎ መጭወይቲ ከም ዘሎ ጥሜት ከም ዘሎ ብዋጋ ህይወትና ከድና ነተስእልን ቪዲዮ ቀሪሕና ዘምጽና ይድሕና ኢና ኣምጺና ክነስና ንዓና ክሬዲት ንኸይሂቡ ኢሎ ብዙሕ ሰባት ኣብ ልዕሊና ተንሲኦም ግን ንሕና ብዝኾነ ዓይነት መንገዲ ህዝብና ይተዓንገል ኢልና ብዛዕባ ተን ቪዲዮታትና እኳ እናቆራረፁ ድሌቶም ክገብሩ ከለው ግሌቶም ናትና ሎጎ ኣምጽኦም ክሽቅጡ ከለው ናርአና እናሰማዕና ንምንታይ ትቐንዲ ዕላማ ነቲ ህዝብና ክዕንገል ስለ ዝኾነ እዚኣ ይተዓንገል ኢልና ኢድና ስሒብና ሕጂውን እቲ ሰልታትና ይጠቐሙሉ እቲ ገለመታት ይጠቐሙሉ ፀገም ዝበሃል ይብሉ ንሕና ሕጂ ትቀንዲ ጉዳይና ናይ ህዝብና ጉዳይ ሕጂውን ብዙሕ ግዜ ኣብዚ ሶሻል ሚድያ ድዩ ብዙሕ ኣበርክቶ ዘበርከቱ እቲ ናይቶም ሰባት ጽቡቕ ጎኖም ኣክንዲ ኣጋዊሕና ንዛረብ ገለ ነገራት ደሊኻ ናይ ንሕርካ ናይ ምንኻስ ናይ ምብልላዕ ኣሎ ሕጂ ልዕሊ ኩሉ ድማ ንሕና ከም ክርስቲያናት ኩላትና ክርስቲያናት እንዲና ክንጥቅቐሉ ዝግባአና ሓደ ፕሪንሲፕል ኣሎ እቲ መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎሲ እግዚአብሔር ሽዱሽተ ነገራት ይጸልእ ካብን ድማ ኣማና ዝጽየፋሲ ታሸዋይት እያ ንሳ ድማ ኣብ መንጎ ኣሕዋት ጽልእቲ ዘርእ አንደበት ይብለካ ኣማና ይጽየፋ እዚኣ ኢልካ ሓዲርካሲ መቕጻዕት ኣሎ በዓል ሰልጠነ በሎ በዓል ገለመሎ ገና እዚ ናይ ዝሓገዝ ጉዳይ ክላዓል ከሎ በቃ መጺኦም ህቦ ብላ ኣምጺኦም እዚኣቶም ህግደፊዮም ንዓና ኮይ ህግደፊዮም እቲ ስደተኛ ኣብ ህግደፊዩ ገለገለልካ ዞም ግብሪ ሓሳምራ ምግቢ ናብ ዳባት ምግቢ ከኣቱ ከልኪሉ ኢሉ ወጀ ተዛሪቡ ንሕናሲን ህዝብና ኣነ ከም ሰነዝ ሓስካይ ንሕና እውን ሒዝና ያለና መዓልቲና ንጽበየሉ ዘለና ትሚልና ድማ ባጃኻትኩም ኣይድልን እዩ ግብሪ ሓሳምራ አንተበሉ ኣይድልን እዩ ናተይ ሽም ተደለኹም ጥቀሱ ናይቲ ትካል ሽም ግን ኣይትጥቀሱ ኣነ ንምንታይ በቲ ናይቲ ትካል ቲክቶክ ዘይኣቱ ብደፍከይ ትጥቀም ስለ ዝበሉ ነይ ሕጂ ትማል ድማ ከምዚ ዶ ሕጂ የጽላእካ እዩ ሕጂ ሲ ሓንቲ ናይ መወዳእታ ዝዛረበካ ዮኒ ሓወይ ወላ ነቲ ህዝቢ ዝዛረቡ ሓንቲ ናይ መወዳእታ እንታይ ይብል መጽሓፍ ቅዱስ ምሳሌ ጥበበኛ ዓሻሲ ዝነግርዎ ዘበለ ሁሉ ይዝኣምን ይብለካ ዓሻሰብ ዝነግርዎ ዘበለ ሁሉ ይኣምን ኣብዚ ሶሻል ሚድያ هم يو عشان نياجنا أكيد عزري يبل حاجة تبغى بني أسب أنت يزبل كي السبزي حرسب بزعبا يوناس بزعبا هفتا بزعبا قبل حاجة سمرة تزاري بولو صبو ممكن تزاربو جن هفتا أكيد وانتاي يوناس أكيد وانتاي بلتش انت أكيدا جيتها شو انت أكيدو حجي زنقرو خاز تأمن عبد السوشيال ميديا جن منهم كبر مركا مس باكتيريا يخاتو حتى كم زي بزح زي سبات زناب مايسي كاب غرغاد يورد كاب غرغاد زناب سي كاب زناب يورد مو اب غرغاد يات اب غرغاد مساعته اندحر كيف لح عند حساتي خاي سايخات حمل حزبنا نتزور دما كم زلو يساتي دحرو تمام يمعبل ስለዚህ ብዝሓፈሽ ወትሪኦ خلاخاسي بونت زي سوشيال ميديا كفوس አለው ንሓድሕና ይቕረኽን በሃል እዚ ተገብረ ነገራት ጥፋዓት ማለት ሰብ እንኳ ጌታቸው ረዳን መኒታ አቢን እንኳ ሰብቃት ኢሎም ይዕረቁለው ንሕና እውን እስኪ ደሓን ሳሐጂ ሓብትኻ ምንም ተወነትኩ ሓብትኻ ኮ ሞኒካ ካልኦቱን ሓዋትና እዮም በዓል ወዲ ጎጆ ሓዋትና እዮም ግን እስኪ ይቕረ ተባሂልና ካብ ተጋሩ ተማሂርና ንህዝብና እስኪ ብሓባር ንስራሕ እሳኹም ኢላ ተዛሪባላ እስኪ ስኻውን ይዕርቅ ልቢ ናይ ምሕረት ልቢ ሃለኻ ንሳውን ከምኡ ሕጂ እቲ ብሓፈሹ ድማ ነቲ ህዝብና ከም መሓላለፎ ዝደሊ ኣብ ሶሻል ሚድያ ዝነገር ዘበለ ሁሉ ተኣምኑ እንድሕር ኮንኩም ዓያሽ ኢኹም ነቲ ሰብቲ እትግብሩ ራእይዎ ኣካይዱ ንዓይንተ ዘይኣመንኩም ኢሎም ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ንግብርታት ይእመኑ ሕጂ ኣነ ዮናስ ትግብሪ ከኣመነ ይሕጉሰኒ ካብ ልቢ ይብለካ ኣለኹ ኣይ ሪሊ ኣፕሪሺየት ዩ ከማኻ ዝመሰለ ምሁር ነዚ ህዝቢ የድልዩ ዘዚ መፀ ምሁራት ንሕና እንድሕር ንኸሲርናሲ ሃገርቲ ኣኮ ምሁራት ከሲራ እያ እምበርኮ ኤርትራ ይኮነንሲ ዓለም ከመሃድሩ ዝኽእሉ እምሮ ዝነበሮም ሰባት ኮይና ብታሪኽ ንኸሲርና ትፈልጡ ኢኻ ብዙሕ ነገራት አሉ ሕጂ ዘዚ መፀረ ርእሱ ነው ዓናኽታት ንገብር ንኸምኡ ኮይኦም ብዙሓት ምሁራት ርእሶም ሓቢኦም ዘለዉ ካብ ልቢ ይብለካ ኣለኹ ብዙሓት ምሁራን ርእሶም ሓቢኦም ኣሎ ዘዚ መፀ ካብኦም ዝሓይሽን ዘይሓይሽን ርእሶም ይኽርኩሞም ኣሎ ድሕሪኦ ቦታና ኣይኮነን ኢሎም ይወፅሎ ካብቲ ቲክቶክ እምበር ከለዉ እዮም ሕጂ ብዙሕ ኢኻ ንርኢ ስለዚ ከምኡ ኣይንኹን በጀኻትኩም ስለ እግዚአብሔር ኢልኩም ሲ ስለ ህዝብኩም ኢልኩም ማለት ጾር ከም ንምዃኑ እኮ እዚ ኣብቲ ሶሻል ሚድያ እቲ ሰብ ተሓደ ክፃርፎ ክትሪኦ ከለኻ ይቕረት ንበሃል ሞ ናይ ህዝብና
حنكل يتي نفتح we love you so much يوني حاوي عايز تعرف يا thank you so much يوني بتقول أنا أنا هافتي الساعة كلارفاي كجبر زدل أنا تقول ساعة تزاربته حكي أيقونن سبات بزوهم معنا غير تزاريبا اتي نهج اتي نعلم نقدفو تنا اكزابير كان اكزابير نقدفو نتي هجن سرعات نتي جستس كان جستس نقدفو anyway Venus go ahead أنا سيك حتى ولا له اتي مجوج زالاو بخمسة تفعل اليوم بخمسة كوينهم تبلم زلها انت إذا أخو انت هزبنا مغنياتوس أبتسخات نبركا جزاندا مونيكاس انت إذا زرب نيرو دك خمسي بجي تزاريبو that's why كاب ميديا يزرب أبايتها يورد جي قل كما ينسخاتكم حتى زلني بخما يهم نسخاتكم أو أقاماتنا حزبس بخما بعد تقوي مزلو نمنتاي نماني خا الشركة بخا خبل تقاريتو فيديو تقاريت سامي الله دك خمسة عدسي أي حقو سنيو إلقا تزاريب كالخا so كما يو مالسي دك خمسة عدي إلقا بسفيك تزارب ندهر كونكاسي سبسفيك ستاي تزابر ندهر كونكاس بغامو ديكم تقاميتكم داللهم أو مخانياتو حاجز كلش إرتاوي تباهي نمتاي زي حقز سلازي إذا أسكمل لسالي برهتن لا تقام بتاعهم كفل دليل لغان بينو سحبتي እግዚአብሔር ብርኸብልኪ ሕጂ እቲ ዝዓበየ ነገራት ኣብ ሶሻል ሚዲያ ኣነ ዝሪኦ ዘለኹ ባላ ካብቲ ሶሻል ሚዲያ እንኮጽ ዝደልዩ ዘለኹ ሰብ ዘይተዛረቦ ሙሉእ ሓሳባት ቆሪጽካ ኣብ ፌስቡክ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ምዝርጋሕ ሰባት ሓቲቶም ንኮይ ሕጂ ንሕና ባይ ዲፎልት ብለከለኹ ከይድካ ኣብ ዳባት ትሪዮ بتاريخ مولو حنت معلت من قبر حيوي سامرا أكلو زي حماسين سراي ومسلم كريستيان قلمر كيف لي يونت هزبي هيبو يحق زود ما نيرو عبز قربا أوان جن زقات وجن زب لساتهم استزاربوا أنا يكون كنت زاربيه كده حجي قبر حيوي سامرا زي قبرو كالو organizations زي قبرو تحابي خان دك هيمانوت كان دكي زوبا خان حاجة سبحي وتهز بده ما بعلو سلام هاي سلف غيره نعبي نمتي أخم تجوزازوينا إلو تلعيلو حجت مالي لما أبزنا كستو من حياتاتني قال هاجر سبدي حديثاتني بزعبا دك قال دك عدو خلا بعلى نتي قدار علاتو ملو حسابات ولا كير كريت حياتات خليخي دك عدو خلا خمزي لهم استقاموا له بجاخات مش وعدت دك عدو خلا دخل نزع عدو خلا اللومو ما يمني قال ملك كبابي مثلا I think تيساي مو علومو إذا قدايسس بجاخاتكم دك عدو خلا ندحر لكم سي بجاخاتكم إذا قدايس سمعوه إلى عدو خلا سبيسيفاي غير هذا على توسع دحري نمكي كمزي ود عدو خوني خل نمكي بجاخاندو نغارو إلى عين نجراتني تلابياتني نمتى ود عدو سلازخونه بايزوي حادثه نود عدو كحجز بيبلكالي معنات حادث مجمراتي نتومناتو نتومناتو من على من سدرا بيتو زي حل انت لوسي كابت زي امن زغددك حدي سبسي مجمرا نود ندقو دحري نود عدو جلمل ازي برينسيبل بيبليكال برينسيبل كاو سغير كاكابان خاد حرتريفو نابي تخيل حجي بزح غزي ابتناتنا ريخيو ندحر كابتناتنا سوشال ميديا نابنت يوناس ندحر تسقيمو ندحر رخيبي ابتي دابات يوناس من يشمكا كال يوناس كابي عيت عدي خمسيخا عد نفاس عدو خلا جلمل يبلن نمنتاي خو نغبر نحنا مجمريا እቶም ኣብ ዳባ ዘሎ ኤርትራውያን ኣይኮኑን እዮም ኢሎም ንዓና ጸሊሞም ንሓብታብ ተጋሩና ምጸይኩም ዝገብር ዘሎ በኻላይ ነገር ድማ እቲ ሰብቲ እቲ መቅረቡ ምእንቲ ክሕግዞ ኢልና ንጥቀመሉ ሲስተም በኻላይ ኣት በሓፈሹ ኣነ ዝረኣኽዎሲ እዞም ማይሜኔ ከምኡ እንደማ ዓዱ ኻላ ገለ ዝበሃሉሲ ብዙሕ ሓገዝ የብሎምን ኢላና ንምንታይ እዩ እታ ናተይ ብግልጽ ኣባ ዝተዛረብኩ ኣብታ ሙሉእ ሓሳባት ምናልባት እቶም ማይሜኔ ድዮም ገለ ድዮም ثم قعدت خباب زلوس ناب دقس لزي تسددو كخوني خيلي إلى حاجة تسب بخال أشرفو من الباش قعدوا خلان حزبه ما يحق زيهم قال ملك بلي خيلي خوني قل استحاسيو حزب مخانم أنا مسكري نعبنت عدي سابا بزحات دك ما يمنا كمزي كبابتي نايت عدتات زخونو سي بزح كتسقمو حانت عد خي ترفسي يزحق زا سينا مسانا
ኣብ 6 ወርሒ ዝኣክል ኣብቲ ቤት ተስፋ ዝበሃል ሸልተር ኣሎ ካብኡ ተቐሚጣ ድሕሪ ሕጂ ድማ ኣብ ኮየ ዝበሃል ኣላ ክሳብ ሕጂ ቆልዑት ሒዛ ዘላ እዚ ሰብ ኣድያ ጓላ ሜታታ ኣብቲ ካብ ዳባት ካብ ማይ ዓይኒ ናብ ዳባት ክትመጽእ ከላ ሜታታ ኣብቲ ወልድባ ዝበሃል ቦታ በዓል ቤታ ድማ ብህይወት ይሃሉ ኣይሃሉ ዝፍለጥ ነገር የለ እዛ ሰብ እዚኣ ሓጋዝ ይብላ ሕጂ ብዙሓት ካልኦት ክትሓጋገዙ ከለዉ ክትሪኦም ከለኻ ኣነ ነተናተይ ጥርጣረ ዋላ ምስኣታቶም ኢንተርቪው ዝገበርኩ ንምንታይኦም ግን ዝበዝሐ እዚ ከባቢ እዚ ተሃስዩ ዘሎ ሓገዝ ዘይመጾ ካብ ደቂ ዓዲ ኢሎም ዝሓተትኩም እቲ ንሳቶም ዝበሉኒ ሓደ መልሲ ብዙሕ ካብቲ ከባቢና ዝተሰደየ ሰብ የለን እዩ እዮም ዝበሉን ኦኬ ክኸውን ይኽእል ሕጂ እነዚኦም ንሓግዞም እምበር በቃ ንዓታቶም ንምንሻው ወይም ድማ ንምፅላም ኣይኮንም ብከምዚ ዓይነት መንገዲ ተረዲኡ ድሕር ኮይኑ ተሰብቲ I am very sorry ዝብሉ ይቕሬታ بخوم تناتي منفس كم يكون كم حساب كم زي بالليون أنا حاجة عليته أيزارب عدي أيزارب عوري أيزارب عدي أبي كم زخون أيزارب يعني متى حمام كم زلوا سلز فلت أبزع خستاي جن قبر حياة سامراي باي ديفولت منيتي عليت هيمانوت قانق أخي فليه تبيلون نمجمع رجزي أبز سلمون أبز مسال أبز سلمون مجمع سلمون مرجيتها أبز نبرلو وانات زخون أسب نبدأت سدة عند حركة مثلا حركة بحبرة حق زينو أمانة ترير مرجيتها نعم نجرح جينا كويس جرمكا نعم حق ما راح يدم ما تقول عادي ستلبت أبيلين تكام بزبلوني كم تناعتهم زتعمهم سلزي كدلهم سو زخون أسب بوليتيكاوي سلوا بتسدة كي حدر هيماناتها سلوا كي حدر قد ما بيلي حزواني رتودتي كابل بيبلك على خو نسو مسكده حجي قال سبات من الواحد سلمون أشيش كم زبلهم سلزردو عادني عودني هامانوت النام سونة سب عفت سدتنيا كابيتالايز كجابو يدليلو قال سبات أنا حجيب إنتي قل زجر مكان أجر إجابير صادقي نحط عن نسعرك عن زنابي زنبلو نحط عن نسعرك عن دما برهاني بو مدلاو زبهال عب لب إجابير إلا نبقينت إلى زنابي إلا نبقينت إيه مسلم يدزوج حيلا تاس حين ما عرك عبونت نمتى أنا نهزبنا بحد اللي بزين حجزو حجي نزوم دك زوم زبلكي يا حاتي دما تحاسيهم قالوا بجخات متمته يقبروا متوالا خالق على تسي تكاله كل جزء سرايدي حماسي عندي كستاي يقبروا تمته يقبروا من قبل نبر نافي عد سنتاي مخان ولا ود عدو حلا دي ود من دفرادي انتي دفلتوا ነገር አለውም ዝፈልጥዎ ነገራት የለ ስለዚህ ተዛረብኩ ኸውኒ ይኸሊ በመድሃኒ ዓለም ብዬ ለመንኩ ኦኬ ካልክ ብለ ድሕሪ ዮናስ ከይተረፈ የሚኪ አምጪ ንምንታይ ይሰዶ ንምንታይ ከብጂልካ ትዛረቡ ኖ አይርሊኒ እዘን ዘአቷ ከይተረፈ كترزني دحريس خادم أنه أنا نعاكي كسدن زي نعاك زي سدل كان دحر كوين أي سدني يعني الكاندي ستوب زيري بارك كيلنا تفلانينا سلامي رخيبة زيارة تزارب ذلا هو كان زيك على عتيو هاي عمون جنزة وهاي سددن بقوف عند ميتا مشات يرو خفيتو قال ملاي معات نجار حتى وقت أشيلك إيفيدنس زي اللي كم تزبل كاي معاري تردي أتكلم مش تحاسبنا أتي I know أنت تردي إن نديو حجن كم حزب مالتي أبزس تتقيمه مالو نايدابات تباهلنا حزبنا الناتو ببغن عنو مالتي حنتي كحسب خمسات إجامو غيرو مالتي سنبيدو حجي تجنزب كمس أرون نوم تايس حلق زبلو دلو بزح نجارات سلتفترة أتي جنزب كوفي لللبس دقة حجي اندحر كمس سبلة اللحى خنكا جنزب نخلو حزب تواتي نحلو وخلو اندحر كم زيوم حبرة سبزي كابزي دي موتو سابات يوم توتعي مالو بالكان دحر دمانا نعزولو بتجزولو جنزب مستوات دحر مستوات جنزب إجام مسكبره حزبي اتجبره ما ستوها بس سمعنا يوم نسخاتكم نحنا جنزبنا أيو نسخاتكم يوصخم تباهيلو بس بقى بشو مخطوع خيلانه دك سراي انت واطيكم ديهم الى تطلع على مونيكا تزاريبا ترجيهاني حجي بزخا نسخا خم توطعت تنغرنا بزخا غنزبنا من حفاش كم سبنا هيبنا مالتي حجي انا زيتا تايدغفون دي ارتاو وطعته هينو ارتاو كوننسي ابزو بر عدي ولا هوملوس كوين بدغ دحصاني حمنسي اجا مرسدلاتني هيبي زخيت ترجيهاني እንኳን ኤርታዊ ማለት እዩ እጂ ኤርታዊ ዝሆነ ወዲኡ እንተሃልስ ሓወይልና ከነልዕሎም ክንህወን ይዝግባና እቲ ነውራም ዘረባ ኣብዚ ሕብረተሰብና ዝነግስ ዘሎ
أي رأيكم من اللون بر إزي نبى حكي بحلنا ما يكونن أفتن نبرو لعد خم بحل كم زعينة يلا مخنياتو زخون سب ندوس أنا حنا حاجة زي خيط حجي إذا خم زعينة هكايدا أموها أبناء ميدات كفيت كا ندحر تقبر له ولا تقول هاجر السب نزعينة كم زعينة أشمات ندال عادة ندحر تبلا الله خوينا إزي نبعلو حارة نحبرة تسود كت نخرج زلنا من قديزي اندحر كم زخوينو خا اندحر بخمسي توسون حبرة السب دوتسع له تخينهم أب حفاش جنزب ندأتو خلو نمولو مالتي جنزب ندأتو خلو دوتسع له تخينهم كا أب بعدهم هاونا خنو بلكم كنقدرينا مالتي أو ملكو عتبو أيقونن جن سب كساقة تقللو كتأمي ويكا السو سب كم زي بلو تأش مخخون كاني فتحوس لدي كنا مالتي لذي أبزنا جرزي I think نسخون بس زلكم قلت غيركم كمزن يلكم كنا قرنا ندللنا نمنتاي متشم اتي جنزب سي ودع عدوستو صحف يابلون نو افتي جنزبي صحف يابلون شيم يابلون قال سبات ناي قدنا يكونوا بعدهم شمديهم بقلمله بزح سب ولا شمو كمان قال غيرو دو في جنزب فينوس دك عكله خيتهجزو زبلتو كمان علينا فيديو اسو اقدي ما يلاتو انديا كيتب العوام كمان كيتحجزو ديكونس مغبي تهوم كيتب العوام يلاتو زي معلو نورام زرباندي حجي بينس ما حري حجي انتي مسيلكا نو حجي انتي معنا is very important أقداسي معنا زي من انتي مسيلكا اندحر باسفيك سبات مالسي اندحر وسنا سبات بسنك زي من شمو سلت أنا نقوله هبرتسب لكيما ندك عدو ولا ندك عكلة ولا مجوز بالكيته هو مقالن دابلت فيديو لنا نتوم كنا ما همان كنا ما اللو دي ماو والله حجي زحلفون بزعبا زوم كنا ما تزاربنا نيرنا نينا حجي بيرس معاري حدا خردا كزغبا اتي كاب حزبي كونه كاب منغست زمص زخون عينت ገንዘብ አፈላላይነት ይብሉን አብዳባት ይብሉን እሱ አጽቢ ከተረዲ حجي ካብ ግብሪ ሓያ ሳምራዊ ዝኸዶ ሓንቲ መዓልቲ በፈላላይነት አቢሉ እንዱ ወረቅ ግብሪ ሓያ ሳምራዊ ዝገብሩ ሓደ ነገር ከገብረቲ እቲ አመና ካብ ዝተሐሰ ህዝቢና ንጅምር አመንዩ ሓወላ ዘይብሉ መንዩ ዘይሕገዝ ገለገለሲ ማለት ምንም እንተኾነ 50 ዶላር ዳ ሓወላ አላቱ ያ እቲ ገሊኡ እቲ ዝበዝሐ ግን يبلون خلاص يبلون توم زي يبلون بقدامነት በጀኻትኩም ኢልና ነብል ሕጂ እቲ ናይ ህዝብ ገንዘብ ከይድ ከሎ አኮሎ እግዚአብሔር ሓራሲ ሓማሲን ሰራይ ገለመለገለመ ዝብል አይብልን እዩ ነቲ ዝተወደ እዩ እቲ ማዓስከሩን ኮም ይሰርሕ ግን ስፔሲፊካሊ ቶም ደቂ አኮሎ ደቂ ሰራይ ዲም ደቂ ዓዱ ኻላዲም ብሕማም ብገለበ ነገለ ይጥቁዕሞ ዝጥምቶም የለን ወይም ደማ ይጠሚው ሓላፋት ህዝቦም ክጠሚው ከሎ ዝጥምቶም የለን ሕጂ ከሐሙ ገለኸ በጽሕም ከሎሲ ዝሕግዞም ሰብ የለን ኢላ አያታ ጉዳይ ጓል ሀገር ተምሰለ ዓለታ እትናይ ህዝቦም ከም እጃሞይ በጽሖም አሉ ሓላፋ ግን ገለገለ ከም አይነት ጸገማት ናይ ሕክምና ዲና ገለገለ ጸገም ከገጥሞም ከሎ እቲ መንግስት ናይ ሕክምና ሂቦም ንትኩም ካልኦት ደማ ናይ ሕክምና ስለዚ ሂቦም ቤተሰብ ስለዚ ዝሕውሎም ስለዚ የሉ ኣብ ጸገም ይወድቁለው ንኾሚና ደማ ንሕናስ يبلك الله هيا እግዚአብሔር مسكر ابز عدي دق عدي ማይመነ ከምስተወጽኡ ምስተረዳና ንሕና መጀመሪያ ነትዝተወጽኡና ቀዳምነት ንህብ ኢልና هيا እግዚአብሔር ይብለክ الله مسكرነት አለና ሰርሒና ኣብ ሰለስተ ሸልተር ነርና ሕጂ ግን እንታይ ትጸገም ኢልና ተሓተትና ግን ተዝረኸብና እንደቀ ማይ ዓይኒ ምስሓተትኮ አይ ትጸገም ብዙሕ ካብ ማይ ዓይኒ ዝኸደሰብ የለን ዝብል የመርሲቦምኒ ሕጂ አነ እትናት መንፈስ ትናት ያሃቀና በጀኻትኩም እዚአቶምን ህዝብና ያም ካብ ሓሊፍዎም ኮነ ተጋሩ ንሕግዛለና ንኻልኦቱ ንሕግዛለና ተጋሩ ንሐግዝኩም ሲ እዚአቶም ዶ ዝያዳ ንዓኻትኩም ወረጋ ኣብዚ ዓዶም ኣይኮነን ኣብ ስደት ዝነብሩ ስለዘለው በጀኻትኩም እዞም ዓኔት እዞም ህዝብ ከይጠፉ በጀኻትኩም ሓደ ነገር ንግበር ዝብል መንፈስ ይዘለና አነ እምበር ከምዚ ሰብ ተረዱ ኣይኮነን ሕጂ ንሕናውን ነቶም ዝተጎዱ ኣለውን ኣብትናትና ሊስት ንሰርሐሉ ኮይና ዘለና زيادة كم سألك ترى لا أدلين نحركوين نأبا قد يكون إحنا كوين أمسين ناي خالوتون شو ممكن تأكل سيد الله خوكم أنا مسير كوي بجهاتكم
كوميلا كم تحجز جبرنا يدك أمهيرنا لا إجابي ربارك حدا سب سبونسر جيروا نشدش تروح إذا أكل دك أمهير لا ناي جزا خراي دما نعنا سابورتنا جبرنا تخافيلو لا مش كده دما مع أبزي بعلي زجر ما كنا جر زي فاسيكا جرملا زي زخون بعلات كله خلوا لده مجمرا عنا صوينا نتهم قوم استوجدوا أبدي سبازلو كباب بينا نعطاتهم من سابورتنا جبر حجي أنت أيو تخال عليت سي نتي استوجد حزبي نخحجزو كمالتنا ينامبر أبت كامب فينوس معاري أفلا لاينت يلن أفلا لاينت لك ودو أخل لو جن نحجزهم سبات يلن متأمة نقبل لهم أتوم أكلوا زي سراي حماسين أتوم دك جاش باركا نزيهم ستأمة حزبهم يوم نتجارو قات حجزوا لهم إنا نبرزلنا إذا قارئ كاسدة لهم يخبأ زوي قارئ زي كونسل كم هو هجي تي صعبكم بتناتكم كنعلنا عندكم تقبروا وزلهم بخفات ديكونا قال ديكونا فينوس حفتي نا كلتهم conversation تراي ما تخيكون يا حتى عاب اندهر جزء لك كم سنة خد سنة تغليها نهنا كم تي تعجبر ملسي كم أمباسادر كريستوس متن نسخة نجارات بمهرات بفغري بمتهللاي دهلف كايو ملختي سمينا كلنا عزينا نخبرك however جن تهجن نقدفون نعلم نقدف نتنا عملاك عن عملاك نقدف سلزي شجري بلنا أنت كل زربا سمينا لنا حزب دابات عبسقاي الله عبد عامي أهم كنا تتعنا تسميني قليل يكون أن petition سجاه جار 400 سبق لي فريمو نحزب دابات 37 شيخ سوات كله عب أمباسادر هايلا من كوريوس كله United Nations دبدابيت إيفي أو خمان حتيتر إيديوت إيه بزاوا حزب دعوات سقاي حزب دعوات انتاي مخانو قال ملت زاري ويسون كسر حلا دبدابي كتصحف إلو سلازي أنا كفقر عاجر تبجيسه كفقري حزبي حاليوت حزبي تبجيسه جرمبر I don't even waste time for this now